السلام عليكم الاخوان الكرام. هذا الفيديو للدراري اللي كيعانيو من الماكله ديال ليسانس. يعني اخويا عندك الموتور كياكل ليسانس، كيهلك لك اخويا الموتور ليسانس. اليوم غادي نتكلم لك على جميع الاسباب، او غادي نوريك جميع الاسباب، جميع العوامل اللي كتخلي الموتور ياكل ليسانس بواحد الكثره. وما بين هاد الاسباب اخويا، من بين الاسباب اخويا اللي كتخلي الموتور عندك ياكل ليسانس هو لي صوباب. الا كان عندك لي صوباب مزيرين راه دائما الموتور عندك غياكل ليسانس بواحد الكثره. وبالاخص اخويا هاد لي صوباب الفوقاني، هاد لي صوباب الفوقاني الا كان مزير راه الموتور عندك اخويا كيهلك ليسانس. الطريقه اخويا باش تريقل لي صوباب، كتجيب ساروت 17 وكتحل هاد الغلاقه ديال لي صوباب، وكتجيب ساروت سعود كتدور البولون اللي كيكون هنايا. ملي كتدور البولون كترخفو، كتجيب ساروت سعود بلاط بحال هذا، وكتجيب بانس ولا لقاط وكتشد البولون وكتقاد الكرو الفوق والتحت. خاص يبقى واحد شويه ديال الجو، واحد نص سنتيم ديال الجو اليمين ولا اليسار، ما يبقاش الجو. والاغلبيه راه هاد لي صوباب الفوقاني هو اللي كيتزير، هاد لي صوباب الفوقاني هو اللي كيتزير دائما، وهاد التحتاني راه اغلبيه كيبقى مزيان. بالنسبه لهاد الموتور راه عنده لي صوباب يعني مريقلين، ما نحتاجوش اننا نحلوهم، ولكن جبت لكم واحد الكيلاس اللي غادي نوريكم الطريقه الصحيحه كيفاش تريقلوا لي صوباب فيه. خويا هذا هو الكيلاس ديالنا. عندنا هاد لي صوباب التحتاني ديال الشاقمه ديال الزيت، وعندنا ديال العافيه، وعندنا هاد لي صوباب، عندنا هاد لي صوباب ديال ليسانس اللي كيكون من جهه الكاربيراتور. اغلبيه راه هذا هو اللي كيتزير. المهم اخويا غتجيب ساروت 17، غتحل هاد الغلاقه تحيدها بساروت 17، من بعد اخويا غتجيب ساروت سعود بيب بحال هذا، غادي ترخف هاد البولون بحال هكا، ها هو رخفناه. من بعد غادي نجيبو غادي نرخفو غادي نشوفو الجو اولا، يعني بحال هاد لي صوباب يعني راه مزيانين. ها يعني هنا ما كاينش الجو اليمين ولا اليسار، ما كاينش الجو، غير واحد شويه، والفوق والتحت كيكون عندك الجو بحال هكا، يعني راه مزيانين. المهم الا ما كانوش يعني مريقلين راه كتجيب ساروت بحال هذا تسعود بلاط، وكتجيب يا اما لقاط بحال هذا وكتشد به هاد البولون وكتريقل، ولا كتجيب بانس بحال هذا وكتريقل اخويا، وكتزير الكرو بنفس الطريقه اللي حليتي بها. الجو خويا خصو يبقى عندك. دا هو الجو اللي خصو يبقى عندك، يعني الفوق والتحت واحد شويه ديال الجو، واحد نص سنتيم اليمين ولا اليسار، ما كاينش الجو. نجيو لهاد لي صوباب ديال الشاقمه، حتى هو نحلو ليه الغلقه بساروت 17، ونشوفوا لي صوباب ديالنا واش مزيرين ولا مرخوفين. اليمين ولا اليسار ما كاينش الجو، الفوق والتحت كاين واحد شويه ديال الجو بحال هكا. راه دائما هاد لي صوباب ديال الشاكمه ديال اللي كيكون لتحت
راه دائما كيكون مريقل. اغلبيه هذا الفوقاني هذا راه هو اللي كيتزير. المهم الا كانوا لي صباب اخويا مزيرين راه الموتور عندك غادي يهلك ليسانس. الموتور عندك اخويا غادي يهلك لك ليسانس. هذا هو العامل الاول اللي كيخلي الموتور ياكل ليسانس. غادي ندوزو ان شاء الله تعالى العامل الثاني او السبب الثاني اللي غادي يخلي الموتور انه ياكل ليسانس. بالنسبه خويا للعامل الثاني او السبب الثاني اللي كيخلي الموتور عندك ياكل ليسانس هو الكاربيراتور. الكاربيراتور كيكون فيه هاد فيصلير هذا راه ما كيكونش مريقل. هاد فيصلير اخويا الا كان عندك ما مريقلش، عندك ليسانس اكثر من الريح ولا الريح اكثر من ليسانس، راه الموتور عندك اخويا كيهلك لك ليسانس. هاد الفيصلير ديال الريح، هذا ديال الريح كيتسمى فيصلير، وهذا ديال ليسانس. الا كان عندك ليسانس اكثر من الريح راه الموتور غيهلك ليسانس. كان الريح اكثر من ليسانس كذلك الموتور اخويا راه غياكل لك ليسانس. والطريقه ديال الريغلاج كيفاش نريغلوه؟ الطريقه ديال الريغلاج كنجيو كنزيدو شويه لارانطي في هذا الفيس د لارانطي، كنزيرو واحد شويه وكنجيو لهاد فيصلير. هاد فيصلير اخويا كنزيروه على حدو وكنديرو فيه واحد نص دوره. راه كاين اللي كيقول لك دير 2 دورات، كاين اللي يقول 3، كاين اللي يقول لك دير 4، كاين اللي يقول دير دوره ونص. هذاك الشيء اخويا راه ما خدامش. هاد فيصلير راه ما فيه لا نص دوره ولا 2 دورات. كتزير هذا شويه ديال لارانطي، كتجي لهاد فيصلير كدير فيه اخويا واحد نص دوره، كديماري الموتور. من بعد ما كديماري الموتور كتبدا تزيد في هاد فيصلير، كتبدا تدور فيه. ما حدك وانت كدور في هاد فيصلير والموتور عندك كيزيد في لارانطي، ما حدك وانت كدور والموتور عندك كيزيد في لارانطي، كيزيد في لافونس ديال لارانطي. ان فوا الموتور عندك ما يبقاش يزيد لارانطي، ما تبقاش تزاد لافونس ديال لارانطي، غادي تفراني. هذاك راه هو الريغلا الصحيح. غادي دابا نديماريو الموتور وغادي نوريكم الطريقه كيفاش غنديروا ليه بالتفصيل. بسم الله. الخوت هذا الموتور راه من البارح ما ديمارا. اول ما قسنا ليه ستار ديمارا بلا ما نقيسو اكستيراشون بلا والو، يعني ان فوا مسينا ستار راه ديمارا باش نعرفوا ان لي صوباب مريقلين، فيصلير مريقل، كلشي ناضي. دابا راه غير بغيت نوريكم الطريقه الصحيحه. هانت الخوت بعد ما درنا في هاد فيصلير نص دوره وزدنا شويه في لارانطي، هاد الفيس هذا د لارانطي زدنا فيه واحد شويه وهذا خلينا فيه نص دوره. غادي نجيو لهاد الفيصلير هذا وغادي نبداو نزيدو هاد الفيصلير هذا، غادي نجيو ليه ونبداو نزيدو ندورو فيه. هانت ما حدنا وحنا كندورو والموتور كيزيد في لافونس، كيتجهد في لارانطي. ها ما حدنا وحنا كنزيدو ندورو والموتور كيزيد يتجهد. سمعوا معايا، الموتور دابا كيزيد يتجهد. ما حدنا وحنا كندورو والموتور كيزيد يتجهد. الموتور مازال كيزيد يتجهد. دابا فرانا، دابا الموتور ما بقاش كيزيد في لارانطي، ما بقاش كيزيد في لافونس لارانطي. دابا الموتور ملي فرانا الموتور هذا راه هو لارانطي الحقيقي ديالو. هذا هو الريغلاج ديال الفيصلير. دابا غنقصو من لارانطي دابا نقصنا من لارانطي. هذا هو الريغلاج الحقيقي ديال الفيصلير. كتزير شويه هذا كيف ما قلنا ديال لارانطي
وهذا كدير فيه نص دوره، كديماري الموتور، كتبدا تزيد تدور الفيس ديال اللير، الموتور كيزيد في لافونس اون فوا الموتور يحبس ما يبقاش يزيد لافونس لارانطي صافي يحبس اخويا. هذاك راه هو الريغلي الصحيح ديال الفيس اللير. الخوت بعد ما تكلمنا على العامل الاول هو لي صوباب والعامل الثاني هو فيس اللير، غندوزو للعامل الثالث. العامل الثالث هو هاد البونجه ديال الريح، يعني البونجه اللي كتكون هنا ديال الريح اللي كتدخل الريح الى عمر التراب. البونجه الى عمر التراب راه الموتور ما كيبقاش يتنفس مزيان، دائما الموتور عندك كيولي مخنوق. وفبالتالي اخويا ملي الموتور عندك كيولي مخنوق راه كيولي يستهلك لك ليسانس. يعني غادي تجي اخويا غادي تجيب طورنوفيس ميريكان، غادي تجيب اخويا طورنوفيس ميريكان وغادي تحل هاد الفيسات بحال هكا ميريكان، وغادي تحل هاد الفيس اللي كاين هنا راه عنده 4 الفيسات. غتحل هاد الفيس اخويا وغتحل هاد الفيس ها هو ميريكان، ودوز للجهه الاخرى غتحل هاد الفيس التحتاني وتحل عاوتاني الفيس الفوقاني، وغادي تحيد اخويا هاد الكوفيره هادي وغادي تشوف البونجه اللي كاينه لداخل. البونجه اخويا اللي كاينه لداخل غادي يا اما تسوسها الا كان فيها التراب، غادي تسوسها. كان فيها الزيت وكانت موسخه بزاف راه غادي تغسلها بليسانس وغادي تخليها تنشف ولا تضربها بالريح وغادي ترجعها. بالنسبه بالاخص اخويا بالنسبه للناس اللي ساكنين في العروبيه، الناس اللي ساكنين في الباديه راه شهر شهرين 3 شهور خاصهم يراقبوا هاد البونجه ديال الريح، لان كيكون تراب، كيكون العجاج، كتكون الغبره. والناس اللي ساكنين تاني في العشوائي كتكون عندهم الغبره وكيكون عندهم التراب، راه كل خويا 3 شهور 4 حل البونجه نيطويها قاده رجعها. مازال بالنسبه للناس اللي ساكنين في المدينه ما عندهم لا غبره لا حتى شي حاجه، يعني ساكنين في احياء راقيه، راقبوها مره في العام، مره في العام اخويا دير الموطور للسيكليس قول لي اخويا نيطوي لي هاد البونجه. بالنسبه للناس العروبيه هما اللي عندهم المشكل في البونجه، يعني كل شهرين 3 شهور راقب اخويا البونجه نيطويها، راه حتى هي سبب من الاسباب اللي كتخلي الموطور ياكل ليسانس. يعني غير هاد البونجه كتخنق الموطور عندك كيولي يهلك لك ليسانس. وبالنسبه اخويا الا حليتي هاد البونجه ولقيتي فيها الزيت، لان كاين بعض المواطر كتحلي هاد البونجه كتلقاها عامره زيت، يعني كتكثر بالزيت. شنو هو السبب اللي كيخلي البونجه يولي فيها الزيت؟ السبب اخويا اللي كيخلي البونجه يولي فيها الزيت، هو داك الزيت اللي كتخوي هنا كتخوي اكثر من القياس. يعني مثلا بحال سي 50 سي 50 خاصك دير فيها غير 700 ولا 750، دير فيها غير 700 ولا 750، ما ديرش فيها 800. بحال الصانيه دير فيها 800 لان كتكون الكارطيره عند الجروب كيكون كبير، الكارطيره كتكون كبيره. الصانيه دير فيها 800، سي 50 يا اما دير فيها 700 يا اما دير فيها 750. الا درتي اخويا 750 وقلبتي البونجه ديال الريح ولقيتي مازال كيخرج فيها الزيت، دير 700. وإلا عاوتاني حليتي البونجه ولقيتي الزيت مازال كيخرج، دير 650. هادشي بالنسبه لسي 50. بالنسبه للصانيه الا درتي فيها 800 راه الموطور راه البونجه ما غتلقاش فيها يعني الزيت. وفي حالتي الا لقيتي فيها الزيت اخويا نقص لافونس ديال الزيت، خليه غير 700 ولا 750. وبالنسبه للماطر راه ما غاديش نقولوا سي 50 ولا الصانيه، راه حيت كل موديل وكيفاش. راه كاين سي 50 موديل 2015، موديل 2017، موديل 2020. يعني سي 50 الاولى راه ماشي نوفو، راه كل جروب والكارطيرات ديالو، كل جروب والعبار ديالو. الصانيه فيس موديل 2018 مقارنه مع الصانيه اير ميل ولا الاكس ميل ولا الاير 50 راه ماشي بحال ماشي نفس الكارطيره. يعني راه كل موديل وكيفاش الكارطيره ديالو كتكون، وكيفاش الجروب ديالو كيكون، وكيفاش البروكان ديالو كيكون، واش قصير ولا طويل. لهذا ملي دير في الموتور عندك دير فيه الزيت، دير فيه مثلا 800، قلب هذيك البونجه. الا لقيتي البونجه كيخرج فيها الزيت نهار بغيت نطوي البونجه تلقى كيخرج فيها الزيت، نقص لافونس. بالنسبه لهاد سي 50 نوفو راه خاصك دير فيها 700.
وبالنسبه ولا 750. وبالنسبه للصانيه نوفو الاكس ميل والاير ميل والار 50 راه حتى هي كدير فيها 800، يعني كتزيد 100 على 50. يعني هذا هو العامل اللي كيخلي البونجه يخرج فيها الزيت، يعني هو لافونس اللي كدير في الموتور. تكلمنا خويا على العامل الثالث اللي كياكل ليسانس. دابا نتكلموا على العامل الرابع او السبب الرابع اللي كيخلي الموتور عندك ياكل ليسانس، هو الكاربيراتور. هذا الكاربيراتور اخويا الا كانت عندك 110 يعني عندك 110 خاصك دير ليها كاربيراتور 19. الا عندك 110 دير لها خويا كاربيراتور 19. الا كانت الكاربيراتور 20 يعني بي زاد 20 راه الموتور عندك كيوليه لك ليسانس، لان كاربيراتور بي زاد 20 كتكون كبيره، يعني ما كتماشاش لينا مع 110. لهذا خويا بحال مثلا الماطر ديال الكوبر وديال كذا راه بلا ميزو كتخرج فيه كاربيراتور يعني بيزيد 20، هذيك راه ما خداماش اخويا. جي حيد الكاربيراتور بيزيد 20 ودير 19 وراه الماكله ديال ليسانس ما غتبقاش. الا عندك كاربيراتور 19 راه الموتور عندك غيكون اقتصادي. كانت عندك كاربيراتور اكثر من 19 راه الموتور عندك كيهلك ليسانس. هادشي بالنسبه ل 110. وبالنسبه للكاربيراتور بيزيد 20 راه كتماشى لينا مع 125 مع 125. يعني الا عندك كاربيراتور بيزيد 20 راه خصك دير معاه 150، دير معاها 150. اما انت اخويا عندك 110 وباغي دير كاربيراتور ديال تريب بورتور ولا باغي دير كاربيراتور بيزيد 30 راه خويا راه غادي تلعب في الموتور. يعني الكاربيراتور هذيك الكبيره غتولي تعطي ليسانس اكثر من القياس الكيلاس، ولي صوباب عندك غادي يتحرقوا، والموتور عندك غادي يعني الموتور عندك غادي يتهلك بهذيك الكاربيراتور اللي ركبتي ليه، غادي يعطي واحد القوه اكثر من الجهد ديالو. لهذا خويا عندك 110 دير معاها الكاربيراتور 19، ما دير معاها لا كاربيراتور 22 ل 30. الا درتي غير الكاربيراتور 19 وريقلتي لي صوباب ديالك وريقلتي الفيس دلير وكان عندك البياس قطع الغيار اوريجينال، يعني قطع الغيار ديال المونتاج كيكون اوريجينال، راه الموتور عندك غير 110 تقدر تشد ليك يعني مثلا تشد ليك 100 في السرعه، تقدر مثلا تشد ليك 110. خاص غير قطع الغيار، ركز على قطع الغيار انها تكون ديال المونتاج تكون اوريجينال، ماشي قطع الغيار تكون غير وردينيه. الا كانت قطع الغيار وردينيه راه دائما غتبقى تعاني من الفشل ديال الموتور، وخا دير كاربيراتور 30 غيبقى عندك الفشل في الموتور. ديما ركز على قطع الغيار انها تكون ديال المونتاج تكون اوريجينال. هاد النصيحه خويا ما يعطيهاش لك شي واحد. بلا خويا ما تبقى تحيد في الكاربيراتور 19 ودير ديال تريب بورتور ودير كذا تقول راه السرعه غتزاد، راه غير غادي تلعب في الموتور ديالك. انت خويا باش تعرف ان قطع الغيار اوريجينال ولا وردينيه راه كتكون فيها الطبعه، بحال هاد الكيلاس راه اوريجينال، هذا راه ديال الصانيه، راه كتكون فيه الطبعه هنايا، كتكون فيها الطبعه. الا ما لقيتيش في الكيلاس الطبعه عرف ان الكيلاس راه ورديني، راه واخا الموتور ما نعرف شنو دير ليه راه دائما غادي يبقى فاشل، دائما غادي يبقى الموتور عندك في المشاكل. الا درتي قطع الغيار اوريجينال وروديتي مزيان وكنتي كتبدل الزويته في الوقت راه السرعه عندك اخويا راه دائما السرعه عندك كتكون ممتازه. حنا ما كنشجعوش على السرعه، ولكن يعني كنقولوا ان العوامل اللي كتخلي الموتور عندك يعني يكون مزيان في الطلاعي، مزيان في الجبال، مزيان في الدو بلاص، هو البياس يكون اوريجينال، قطع الغيار تكون اوريجينال فيها الطبعه بحال هذه، ماشي بياس سواقي. ها انت خويا الكيلاس ديال الدوكير ثاني اوريجينال، ها هي الطبعه، ها هي الطبعه ديال الكيلاس، حتى هذا راه اوريجينال، الاخر ديال الصاني وهذا ديال الدوكير. المهم قطع الغيار تكون اخويا اوريجينال. الا ما كانش اخويا قطع الغيار اوريجينال راه الموتور عندك غادي تكرفس راسك معاه، واخا ما نعرف شنو تبدل ليه دائما غيبقى عندك الفشل. كل مره تبدل البيستون، كل مره السواقم، في امال ان السرعه عندك تزاد وما عمر السرعه غادي تزاد، دائما غيبقى عندك الموتور فاشل كانك عندك 49. حتى لهنا الخوت غنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله.